السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم باست 2020. إذن الإعلان عن قائمة المنتخبات المشاركة في كأس العرب 2021 بقطر، كما أعلنها رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم جياني أنفاتينو، أن 22 منتخبا أكدت مشاركتها في بطولة كأس العرب 2021 التي ستستضيفها قطر قبل عام من المونديال الأول في الشرق الأوسط على أراضيها. وسأتلو عليكم 22 منتخب التي أكدت مشاركتها في هذا الكأس، كأس العرب 2021 التي ستقام على ملاعب مونديال قطر 2022. إذن كما قلت، ستقام مباريات كأس العرب في غالبية ملاعب المونديال 8 بين 1 و 18 ديسمبر بإجمالي 32 مباراة على مدى 18 يوما. ويشارك في البطولة 12 منتخبا من الاتحاد الآسيوي، هي قطر، البحرين، العراق، الأردن، الكويت، لبنان وعمان وفلسطين والسعودية وسوريا والإمارات واليمن. وعن قارة إفريقيا تشارك 10 منتخبات، هي كل من السودان، الجزائر، المغرب، الصومال، تونس، جزر القمر، جيبوتي، مصر، موريتانيا وليبيا. إذن تشكل بطولة كأس العرب إحدى المحطات الهامة التي ستعتمد عليها قطر في التنظيم قبل تنظيم بطولة كأس العالم 2022. فحظ موفق لكل الدول العربية المشاركة. ومن سيكون محظوظا بهذه الكأس؟ تعليقاتكم تفيدنا إن شاء الله. كما نرجو فضلا وليس أمرا الاشتراك في قناتنا باست 2020 المختصة في الشؤون الرياضية، وهذا لمتابعة فيديوهاتنا وتشجيعنا على المزيد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.